هذا بياض هذا. كم هذا البياض؟ كم؟ هذا بياض صغير، هذا بياض كبير. ها؟ هذا هامور. هذا الهامور. هذا ناجل. هذا الناجل. هذا الناجل كم يا اخي الكبير هذا؟ هذه على 260. 260. شوف. هذا مرجان؟ لا، هذه بهارة. بهارة. هذا صرع؟ هذا صرع. الصرع بكون عليه اصفر هيك. هذا كله صرع هون. أيوة. والله عندك مجموعة طيبة يعني. هذا البهارة كم؟ هذه 100. ما شاء الله يا اخي، والله الاسعار حلوة برمضان، كثير ممتازة اسعار. هذا دائما نسوي فيليه. فيليه. ما انا المرجان شو اسمه هذا البهار بنعمل فيليه، خصوصا لما تكون كبيرة زي هيك يعني.